خصنا نسولوا على صحتنا، لان حتى كنفقدوها عاد كنعرفوا القيمة ديالها. يعني غير الجلوس معاها وسميتو كان واحد الامل ديالي واحد 70% ديال الشفاء. امينه من مدينة الخميسات، مصابه بالسرطان. تم الاكتشاف ديال السرطان ديال الثدي عندي في مدينة الخميسات على طريق واحد الطبيب كندوز عنده، طبيب العائله، وهو اللي رشدني من بعد ما عملت بزاف ديال الفحوصات والكشوفات و les radios باش نجي للمصحه الدولية رياض النخيل بالرباط ونشوف مدام الدكتور مريم العراقي اللي مشهود ليها بالكفاءه. ولما جيت جبت الفحوصات ديالي كاملين و les scanners و les radios و l'anapath، يعني جبت كلشي. وصلت لعندها قالت لي خاصك ديري لي، بقى لك un bilan. درت ال bilan، عطاتني، درت واحد ال bilan، قلبتني هي، عاودت لي كلشي الفحص من الاول، قلبتني مزيان. قالت لي ودي غديري لي ال bilan باش ندير. الصراحة كنت في الاول عندي شوية ديال la phobie، شوية ديال stress، كنت خايفه. ولكن لما تلقيت هاد السيدة هذه، باش نقول يعني كانت من اعظم النعم اللي نعم بها الله تعالى هو انني تلاقيت البروفيسور مريم العراقي، انسانه عظيمه، عطتني واحد الامل يعني غير الجلوس معاها وسميتو كان واحد الامل ديالي واحد 70% ديال الشفاء هو انني تلاقيت مع هاد السيدة هذه مع le staff médical اللي خدام معاها. ومن بعد ما عملت التحاليل ورجعت، دات لي la prise en charge ب l'AMO. جيت كانت عندي اول حصة ديال la chimiothérapie في 29 شهر واحد، يعني ما كملش الشهر بديت العلاج ديالي. يعني كان علاج صراحة المصحه الدولية قدمت واحد الخدمة جليلة قدمتها ليا، لا هي لا الطبيبة لا le staff اللي مع الطبيبه. بديت الحصة ديالي ديال العلاج في la chimiothérapie في نهار 29 شهر واحد. كانت حصة مزيانه، يعني التعامل ديال le staff ديال la chimiothérapie، ديال la salle ديال la chimiothérapie، يعني ممرضات وممرضين، يعني لهم جزيل الشكر، الابتسامة العريضه، الخدمة والكفاءة في الخدمة ديالهم، يعني لهم جزيل الشكر، كنشكرهم بزاف، لهم جزيل الشكر على الخدمة ديالهم والتفاني في العمل ديالهم. يعني ما نقدرش نوصف هذا سميتو. زيادة على الدكتورة اللي في كل حصة كنجي كتستقبلني، كتدير لي الفحص. يعني زعما شنو نقولوا، واخا نوفي نضل نشكر في هاد الناس ما نقدرش نوفي حقهم في الشكر يعني. والحمد لله ولله الحمد، دابا في الحصة انا في الحصة السادسه، واحد التقدم في العلاج بزاف. ومن هذا المنبر كنقول للناس يعني ما تخافوش، خصكم تجيو تعالجوا، تسولوا على صحتكم، لان الصحة هي تاج على رؤوس كل المرضى، وخصنا نسولوا على صحتنا، لان حتى كنفقدوها عاد كنعرفوا القيمة ديالها. وكما كنقولوا الكشف بكري بالذهب مشري، خصنا نجيو نسولوا بكري باش يعني نكتشفوا بكري باش يكون العلاج فعال 100%. وشكرا والسلام عليكم.